Yo، السلام عليكم ورحمة الله، معكم كريغو ورجعت لكم بفيديو جديد. اول حاجة ما تنسوش ال like واشتركوا في القناة، ونوصلوا الفيديو ده 5 لايكات ونوصلوا قناة 500 مشترك، وشكرا على دعمكم في سلسلة ماينكرافت. فيديو اليوم إن باش نجيبوا شخصية كفاء، واللي ما يعرف كفاء هي يوتيوبر تاع فري فاير قديمة واعتزلت تو. اليوم باش نجيبوا شخصيتها في فري فاير. تحب تربح متابعين او مشاهدات في الانستغرام او التيك توك؟ ما عليك الا تدخل الى الصفحة وتشترك وتروح للخاص وتكتب لهم الكود الخاص بي واللي هو امامكم الان. الكود صالح للجميع وينتهي يوم 15 اوت. وبعد ما تبعث الكود تمشي تحط رابط الفيديو الخاص بك على التيك توك، ومبروك عليك 10,000 مشاهدة في الفيديو الخاص بك. وعامل هو مسابقة على 100,000 مشاهدة لأول 10 أشخاص يشتركوا عنده. الناس كلها تروح له و peace. نبدو في الفيديو نتاعنا. تلقوا الرابط، خاصة الرابط نتاع الصفحة تلقوه اللوطة في الوصف. امشوا للناس كلها، peace. خلونا نعملوا اللقطة الشهيرة واللي هي yup. وهذا skin كفاء كيف ما تشوفوا طلع أمامكم. خلينا ندخلوا game. وكيف ما تشوفوا هيك وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله راهو الفيديو عجبكم، وما تنسوش توصلونا 500 مشترك وتوصلوا الفيديو ذا 5 لايكات، و peace.